سلك شهرة مالك علاقة. يقول له غرقت بالشط والشط غرقني، ويا اسمر يا حلو ما حد طلعني، ونخيت العباس وجو طلعوني، وما ادري بروحي فزيت فزه ما ادري بروحي، قلت يا ناس يا عالم يا طلعني. قال اجا زلمة واحد وطلعك، وعنده غيره وعنده مستحى وخاف من الله وطلعك، وانت يا معوج دخلك بالشط وطبيت له الشط وسبحت، وانت ما تعرف تسبح، ليش تطب للشط وتسبح؟ قلت انا اريد اتعلم للشط، واريد اتعلم للشط واريد اسبح، وما ظل هيك دوم ما اسبح. اشوف الناس يا تسبح شباب يا تشبح، وانا ما جاي اسبح. ليش يا وقتي هواية والسبح زين هواية علي، وذبيت روحي من الشط وقمت اتعلم اسبح بالشط. حالي حال الجماعة ودافعوني وياي، وشفت الشط غارق غرق وياي، وطلعت ويا الجماعة. والسلام عليكم.